صح، وانت علاش تبغي السعودية؟ لأن فيها خيرات كثيرة ومتعددة. ما هي الدولة العربية اللي تبغيها؟ دولة عربية دبي. علاه راك باغي تروح دبي؟ بالك فرجها ربي تما. الدولة العربية اللي نبغيها، نبغي المغرب. علاه تبغي المغرب؟ كما نقولوا جوارينا وكاع. نتمنى حتى الدولة العربية نزورها إن شاء الله، نزور بلادي نزور. علاه؟ بلادي كبرت فيها وتربيت فيها وجدودي فيها وهذا المكان. ما كانش كاع دولة عربية راك باغي تزور؟ لا، الدولة العربية. الدولة العربية كانت بكري دولة عربية إسلامية ضرب مكان. غادي نسقسيك وأنت تجاوبني. صحيح؟ شنو هي الدولة العربية اللي تبغيها؟ تونس. تونس، صح. وأنتيا؟ السعودية. السعودية. وأنتيا؟ الجزائر. الجزائر. تبغي الجزائر؟ الجزائر. أنتيا علاه تبغي تونس؟ ها؟ لاخاطرش فيها بنايات قديمة. شنو هي؟ بنايات بنايات قديمة. صح. وأنت علاه تبغي السعودية؟ لأن فيها خيرات كثيرة ومتعددة. ومتعددة. وأنت؟ لأنها بلادي. لأنها بلادك. صح. فلسطين. علاه تبغي فلسطين؟ parce que أم عربية هذيك، دولة عربية ليشان، شايف؟ كاين مصر وسوريا. دبي. من بكري تبغي من دبي. بكري دبي، دول عربية complet كاع. صح. عطيني دولة أوروبية تبغيها ولا راك باغي تزورها؟ دولة أوروبية. ولا دولة أجنبية، المهم دولة أجنبية. La Suisse. علاه راك باغي تروح؟ شابة la Suisse. خير تعجبني ترشق لي عليها خير من الدول الأوروبية الأخرى. الجزائر. الجزائر. وأنتيا؟ الجزائر. علاه تبغوا الجزائر؟ بلادي. وأنتيا؟ بلادي. صح. خليك تخمم. أنت تبغي دبي. دبي. علاه تبغي دبي؟ فيها مناطق سياحية، فيها بلاد مسلمين، فيها مناطق شابين، ناسها ثاني ما شاء الله. خممت ولا مازال؟ تونس. علاه تبغي تونس؟ تونس، سكنيا شابين الله يبارك، هضرة ما شاء الله، ناس ثاني مزيانين، فيها صوالح شابين، سياحة، فيها كلشي. اللي نبغيها الإمارات. الإمارات. علاه تبغي الإمارات؟ parce que شابة، نبغيها فيها سياحة شابة، شابة تعجبني أنا كما غادي تعجبني. صح. شنو هي الدولة العربية اللي راك متمني تزورها؟ متمني باه نزورها بين السعودية. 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 علاه راك باغي تزور السعودية؟ نزورو كيما راهم يزورو كاع. عمرة ولا حاجة؟ عمرة. الله يعطيك عمرة إن شاء الله. الدولة العربية كنت متمني دولة عربية نزورها كيما سوريا، وسوريا راه فيها ماشي حرب. هذه هي الدولة العربية اللي نبغيها بزاف، كنت باغي نزورها سوريا. ما هي الدولة العربية اللي راك باغي كي تكبر إن شاء الله تروح لها؟ مكة. مكة. تجيب عمرة ولا حجة؟ حجة. حجة. صح. وانت ما هي الدولة العربية اللي باغي تزورها كي تكبر؟ أمريكا. أمريكا. حتى أمريكا ماشي دولة عربية. عاود خمم، عاود خمم في الحاجة. يا روح عاود خمم. روح فتح العرب. وين؟ فتح العرب. صح، انت كمل ضحكتك. انت وين راك الدولة العربية اللي راك باغي كي تكبر ان شاء الله تروح لها؟ مكة. مكة. على تروح مكة؟ جيب عمرة. جيب عمرة. مش تدي معاك ماماك ولا لا؟ دي على ان شاء الله. ايوا نتايا. الاخر روح المكان نجيب عمره. المكان ثاني تجيب عمره. وحدك ولا مع ماماك؟ وحدك. وحدك ما تديش ماماك. علاه؟ علاه ما تديهاش؟ خليهم حاصلين في الدار. خليهم حاصلين في الدار. هي صح. دبي، toujours دبي. نفس تبغيها وتبغي تزورها. نتمنى نشوف تونس. تونس نتمنى تزورها وتبغيها. نزورها ونبغيها. الامارات. الامارات علاش؟ نحس روحي فيها نقدر ندير بها، فيها نقدر ندير بزاف صوالح. مثلا من هذو الصوالح شنو؟ صوالح تاع حياتي نقدر نكملهم تما، لان نبغيهم كيما نقولوا صوالح شخصية لا خاطي الزواج. شنو هي الدولة العربية اللي راكي متمنيه كي تكبري تروحي لها تزوريها؟ ليبيا. علاه بتروحي لليبيا؟ باش نخدم. صح. فيها. وانت هي؟ نروح لفرنسا. لا دولة عربية. عربية. نروح هكاك وهران. وهران، وهران زي في الجزائر. نروح ليبيا. تروحي ثاني معها ليبيا. تديها معاك. هي صح. دولة عربية باغي نزورها، باغي نزور تونس. تونس. علاش باغي تزور تونس؟ تينيك شابة تعجبني. صح. اعطيني دولة أوروبية راك متمني تزورها ولا تبغيها؟ نبغي هولندا ونبغي ألمانيا. علاش تبغيهم؟ بلادات، ما هولندا بلاد شابة بزاف، ألمانيا قلت بالك زعما من أجل عمل ولا حاجة. l'Espagne. l'Espagne في الصيف. تبغيها l'Espagne تبغيها من الصغر ولا غير هكا؟ لا نبغيها غير في les vacances، les vacances تاع الصيف هذا ما كان. هذا ما كان. دولة تتمني تعيش فيها ولا؟ لا. لا. الجزائر. الجزائر ولا الإمارات؟ الجزائر تجمعنا. ايوا هذه الجزائر تجمعنا كلنا. اعطيني دولة أوروبية راك متمني تروح لها ولا تبغيها؟ دولة أوروبية بزاف صوالح كاين بزاف. واحدة منهم. واحدة منهم أمستردام هكا. أمستردام. أمستردام علاه؟ شابة، شابة باهية. علاه؟ شابة، شابة، ناسها عزيزين معاشرينهم. تبغيها ولا متمني تزورها؟ نبغيها باينة بلي كي تبغي تتمنى حاجة باينة بلي راك تبغيها، فاهم؟ La France. علاه راك باغي تروح فرنسا؟ اعطيني سبب مقنع. خدمة. فيها خدمة، أنا نبغي نخدم تما مليحة. بديتك الخدمة برك. ديتني الخدمة. لا ما كان، لا ما كان. أمريكا. أمريكا. علاش باغي تروح أمريكا؟ أمريكا ستم فيها ثاني مناظر شابين، ثاني نتمنى باش نروح لها باش نشوف أمريكا، باش أمريكا يهضروا عليها بزاف، فاهم؟ في ال télé، في أي حاجة، في فيسبوك toujours. même ثاني نبغي نشوف الأوروبيين ثاني كي دايرين، كي يتعاملوا مع الناس المسلمين. هذه هي. أنت راك باغي متمني تزورها ولا تعيش فيها؟ لا، نزورها إن شاء الله. تزورها وتولي الجزائر. نولي لا، toujours بلادي، ما نقدرش. أعطيني دولة أجنبية راكي باغي تروحي لها كي تكبري، تدي ماماك معاها ولا؟ هذه. ألمان. تروحي لألمان. وأنتيا؟ فرنسا. فرنسا. علاه بتروحي فرنسا؟ فرنسا نحوس بها بصح شوية. فرنسا حاربت الجزائر بكري. ايوا حاربتها بصح ما روحتش كيما. ما تروحيلهاش؟ ما روحتش. هاي وين تروحي؟ دولة واحدة أخرى. نروح دولة واحدة أخرى كيما نروح أنا jamais شفت الجزائر، نروح للجزائر، نروح لجيجل، نروح لآخر. للصيف. أيوا. هادو كاع تروحي لهم. هيا صاي. ألمانيا. ألمانيا. علاه راك باغي تروح ألمانيا؟ لا نبغي. تبغيها؟ علاه تبغيها؟ parce que شابة. شابة. شابة بزاف الله يبارك. الله يحفظك والله يرزقك ألمانيا إن شاء الله. آمين يا رب. أي روحي للحج، دي ماماك معاك. إيه، صحيح. نهضر للحج ندي ماما معايا. توعديني؟ واه، قولي نوعدك. نوعدك. صحيح. انت يا ثاني. واه. هيا تهلا في رواحكم مي. هيا الأم نبغيها بزاف ونموت عليها ونموت على الوالد ثاني وموت على صحابي ثاني.